جماعان انا ما بعرف اذا مبين عليكم بس شفتوا هنيك في قارب وحركات وبركات، يعني انا بطرطوط. طبعا سوري على الشكل اللي بخوف، يعني لا يا ترتعبوا، لا تفكروا حالكم فيلم رعب، لا انتوا عن جد فايتين على قناة رياشة ولد. بس حاليا جايز انا اول ما اجينا نحنا دغري نمنا دغري، يعني طيارة وقعدنا نمنا. فهلا فقت وقلت بدنا انه اكيد انتم بدي اصور لكم فيديو معي، قلت بصور المقدمة هون لانه الاطلالة بتجنن. يس اليوم كتير حنلعب، كتير حناكل، كتير حننبسط كتير، وحتى بكره على فكرة يعني انتم حتضلوا معي يومين متواصلين. اوكي، وبس بدي اقولكم قبل ما نبلش هذا الفيديو لايك شير سبسكرايب وزر الاشتراك مشان كل فيديو جديد بنزله عندكم. لا تنسوا تضيفونا على حسابي الانستغرام وفيسبوك، هتلاقوا تحت بالديسكربشن بوكس، كلكم روحوا تابعوني عليه. ويلا يلا نعمل 1 2 3 ونكب الكورنيش. 1 2 3. نحن حاليا وصلنا على المدينة واللي هي طرطوس. طبعا جايز انا عند اشهر محل ورد هون في طرطوس اسمه مامايا، يعني اكيد الكل بيعرفه، كثير حلو. او ماي جاد، يعني انتم مثلا بدكم ورده بيحط لكم شريطه بيحط لكم عليه الليجو تبعهم، فكتير كتير حلو. يس يلا بدي انا ميت الجوع، بدي اروح اكل بس. يلا نروح. هون بحطوا جايز يعني الشجر الكبير. جايز انا جوعانة اقول بصفر. نحن حاليا وصلنا بطاطا وشاورما وشغلات وعملات. يس استنوني. جايز حاليا انا نسيت حالي وقعدت اكل. كتير طيبة، لكم بطاطا وشاورما. ها ناكل شاورما. ناخذ محارم تعرفوا. رح اكل لانه ما فيني اتحمل وبرجع لكم. حاليا انا خلصت اكل يطلع شو بسموه قطار الفرح، بس ما رح صور لكم مشان كوبي رايت مشان كوبي رايت. صوريكم هيك في توم وفي جيري وفي ياي كتير كيوت حسيتهم. لموش جابت لي غزلة، اللي ما بيعرف مين لموش هي انستي صارت ببيت امي صارت مش سلامتكم. ويلا خلينا نروح نركب بالقطار. حاليا انا رح العب بالبسكليت. يلا حاليا عم باخذ بريك، مش رح كمل. لوتشي يلا جايز، هيدي الكلوب الحلو. لوتشي والله وراكي، تطلع اذا اصحابها وراها. يلا لوتشي وراكي هن والله. لوتشي دخلوا على اللي بياخذ ليكن وراكي. تعي سيارة، تعي لوتشي، تعي لهون لوتشي. ايه برافو لوتشي، تعي لهون سيارة لوتشي. يلا تعي لوتشي، يلا لا خليكي هون في سيارة تانية. تعي عن جد لوين؟ يلا لوتشي.
لوتشي تعي نركض، يلا لوتشي لوتشي. جايز حاليا احنا وصلنا، قولي ساعة بنشبه هنقول فيك ماما، بس نسينا الموضوع صراحة أسف شوي. ويلا هون انا كنت عم اشير لكم انه تطلعوا الحفله ما احلاها، سو انتم كنتوا هلا حاليا عم تطلعوا الحفله ما احلاها. هون اجت المطربه وانا كمان كتمت لكم صوت من شان الكوبي رايت، سو يس. سو جايز حاليا هون قعدوا يطبلوا ويزمروا ويا كتير انبسطنا على فكرة هون كتير، لأنه صاروا يطبلوا ومدري شو. سو يس. سو جايز حاليا هون اجا المطرب، بس انا كالعادة كاتبت لكم الصوت مشان الكوبي رايت ورح سرع لكم شوي. سو يس. بس حاليا نحن صرنا بحمص وجينا طبعا من طرطوس، بس ما صورنا لكم لانه كتير تعبنا ومدري شو. وبدي لكم بس لهم بيكون خلص الفيديو اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، لا تنسوا لايك شير سبسكرايب وباي.